السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية الحمراء ألفا. معنا هنا في دائرة، وفي دائرة في داخل الدائرة في مجموعة من القطع المستقيمة، عملت لي هنا وخرجت منها بعض الأجزاء كما نرى. عملت لي مثلثين كما نرى هنا، في مثلث أهو وفي مثلث آخر. طيب، هنا في زاوية خضراء قياسها 30 درجة، وفي زاوية هنا باللون الأزرق قياسها 40 درجة، وهنا في زاوية ألفا المطلوب إيجاد قياسها. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر تم وضع الأحرف. هنا أصبح هنا النقطة هنا A، وهنا B، وهنا عندك C، وهنا D. أصبح ده الشكل اللي موجود داخل إيه؟ شكل رباعي. لو تلاحظ شكل الرباعي داخل الدائرة في زاوية ألفا. طيب الشكل بيكمل خارج. عندك النقطة هنا K، وهنا طبعا النقطة هنا M. فأصبح معانا هنا الشكل كما نرى، الرؤوس موجود عليها الأحرف كاملة. طيب هنا هنبتدي ان احنا ناخذ دائره. هناخذ دائره كما نرى امامنا، وهنبتدي هنا زي ما انت شايف امامك هتحصر زاويه هنا الفا بين هنا قطعه مستقيمه وقطعه مستقيمه، خرجوا الاثنين في الخارج للنقطه هنا الفا. دي الزاويه الفا، وهنا النقطه دي هتكون زاويه جاما، وهنا هتكون القوس ده هيكون هنا بيتا. فاصبح معاك ان الالفا دي بتساوي ايه؟ بتساوي نصف مضروبه في بيتا ناقص جاما. بيتا ناقص جاما، هذه فكرة المسألة اللي هنتعامل معها في الحل. يعني انت هتلاحظ ان في زاوية هنا، زاوية سي دي اللي هي داخل الشكل الرباعي الداخلي، في شكل رباعي دائري داخل الدائرة اللي هو A B C D. وطبعا له خواص خاصة وله شروط معينة زي ما احنا شايفين أمامنا. كل النقاط بتقع على الدائرة. زاوية C وزاوية هنا A، C و A دي لازم يكونوا مجموعهم 180 درجة. زاوية C زائد زاوية A بتساوي 180 درجة. طب هنا زاوية C دي بتساوي كام؟ زاوية C هنا هتساوي ادي زاوية C بتساوي بناء على الرسمة اللي احنا رسمناها واشتغلنا هنا، هتساوي النصف هنا مضروب في A أو BA، القوس BA زائد AD قوس برضو هنا بتساوي. هنا عايزين نعرف هيكون بتساوي، طبعا الناتج بتاعها بيكون 100 وإيه بيساوي 180 درجة. يعني هنا زاوية سي دي بتساوي القوس بي ايه. فين القوس بي ايه؟ اهو ده اللي هو القوس ده اهو، ده زي ما احنا شايفين كده امامنا، زائد القوس اي دي. فين اي دي؟ اللي هو القوس التاني ده اهو. تمام، يبقى ده اللي بتطل عليهم، يعني دي الزاوية دي بتساوي دي. نصف القوس ده زائد القوس ده بتساوي 180 ايه درجة. تمام. واحد هيقول لي طب ال 180 درجة ليه طب نسيبها دلوقتي هنا وهقول لك انا السبب الآن. طيب تعالى اما نشوف بقى زاوية مين؟ زاوية A اللي هي كانت هتمثلها زاوية ألفا دي. دي بتساوي ايه؟ تعالى نشوفها كده مع بعض. زاوية A اهي، زاوية A بتساوي، هتساوي بقى ايه؟ هنا نفس الشيء هيكون معاك هنا النص في القوس بتاعك بي ايه سي. فين بي سي؟ هنا اهو، بي سي اللي هو القوس ده اهو. يعني زاوية ألفا من اللي قدامها القوس اللي قدامها اهو، والقوس التاني اللي هو ان هو السي دي اهو اللي هو ده. يبقى هنا نكتب كده بي سي قوس زائد سي دي هنا بيساوي. طب تعالى ان احنا نطرح الاتنين دول من بعض، يعني نعمل عملية طرح للزوايا سي ناقص الايه الايه. يعني زاوية سي ناقص زاوية A دي بتساوي ايه بقى؟ بتساوي هنا النصف في هنا عندك البي A قوس ناقص سي دي قوس برضو زائد
نصف قوس A دي ناقص البي سي، دي بتساوي هنا. طيب الجزء ده بي A ناقص سي دي، بي A ادي بي A ناقص السي دي، القوس ده والقوس التاني هنا، ده هتساوي كام معاك هنا؟ الزاوية دي كام؟ 30 اهي، حصلوا الزاوية دي 30. طب والزاوية دي هنا هتساوي كام؟ ال A دي ناقص ال B C هتساوي هنا ال 40، اللي هي الزوايا المتواجدة معانا دي، هنا يعملوا لك 30 وهنا دي كام؟ 40. طب لما نجمع ال 30 و 40 يعطوا لنا كام؟ دي 70 ايه درجة، يعني هنا هيكون معانا كام؟ دي 70 ايه درجة. جميل جدا. يعني هنا ممكن بنكتب برضو ان زاوية السي ناقص زاوية ال A بتساوي كام؟ 70 ايه 70 درجة. طيب هنا لو جينا ان احنا نعمل عملية طرح لهم هيكون الناتج معانا كام؟ 100 وايه و10. يعني اذا 2 زاوية ال A بتساوي 100 وايه و10، 2 منها. طب انا عايز زاوية ال A فقط اللي هي الفا، اللي هي زاوية ايه؟ زاوية ايه دي عبارة عن ايه؟ زاوية A اللي هي بتساوي الفا، دي هتساوي اقسم لي ال 110 على الاتنين هيساوي كام؟ 5 وايه و50 درجة، وهذا هو ايه المطلوب ايجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.